السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير، يا رب تكونوا في احسن حال. النهارده بقى هنعمل سمبوسه بالخضار مقرمشه وطعمها خطير ومش شرب زيت نهائي، وطريقتها سهله جدا. عجينه فوريه هنعملها واحنا واقفين في المطبخ. يلا بينا نسمي الله ونقول بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجه كده بنات، ما تنسوش اللايك علشان الفيديو يوصل لاكبر عدد، وكملوا الفيديو للنهايه. هنا كده معايا كوبايتين من الدقيق متعدد الاستخدامات، منخول كويس. حطيت عليهم ذرة ملح بسيطة جدا، حاجة كده بسيطة قوي. وكمان على طرف المعلقة بيكنج باودر، يعني اقل من ربع معلقة صغيرة، اقل من ربع معلقة. تمام، يعني النص كيلو بنحط عليه ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر. الكوبايتين دول ربع كيلو. تمام، هحط كده ميه تدريجي شويه بشويه لحد لما احصل على قوام العجينه اللي انا عايزاه. هعجن بقى بايدي كده واحط معلقتين بمعلقتين. كوبايتين الدقيق دول هياخدوا معايا تقريبا من نص كوبايه ميه لكوبايه الا ربع من الميه، كوبايه الا ربع تقريبا. تمام، بحط كده شويه بشويه واعجن كويس. العجينه بتاعه السمبوسه بتكون عجينه لابسه، يعني بتكون مش طريه قوي يا بنات، وتكون قاسيه زي ما بتقولوا كده، بتكون قاسيه. تمام، مش لينه. هنسيبها ترتاح نص ساعه تقريبا، ولو عندك وقت ممكن تسيبيها اكتر من كده، مفيش مشكله. بعد نص ساعة هنجيبها بقى نشكلها رشة دقيق ونبدأ ان احنا نفرد. هنا بقى يا بنات هنفرد السمبوسة بتاعتنا بحيث ان هي تكون رقيقة بس مش شفافة. يعني احنا مثلا لما بنجيب جلاش جاهز، الورقة بتاعت الجلاش بتكون رقيقة خالص وشفافة. احنا بقى عايزين السمبوسة بتاعتنا تكون ليها سمك شوية عن ورقة الجلاش. تمام، يعني ما تكونش شفافة. هنجيب بقى اي قطاعات عندنا متوفرة، غطا برطمان او اي قطاع عندك، وبتقطعي بقى الحجم اللي انت عايزاه. على فكرة الغطا ده كبير، لو انت عندك غطا يكون اصغر من ده هتقطع معاكي كمية كبيرة عن اللي انا عاملاه. بالنسبة للحشوات بتاعت السمبوسة لازم تكون باردة، وحتى لو خضار بجد بيكون طعمها خطير. ونوعي زي ما انت عايزة في الحشوات، زي ما انت متوفر عندك احشي. هنا كده زي ما انتوا شايفين بناخد السمبوسة، ودي حشوة بالخضار والفراخ. هقول لكم على طريقتها في اخر الفيديو. ودي كده مية، ببل اطراف السمبوسة بتاعتي بالمية وبحشيها الحشوة اللي انا عايزاها وبقفلها كويس، ولازم تتأكدي ان انتي قفلتيها كويس جدا. دلوقتي ببقى مجهزة صينية عليها كيس من اكياس التلاجة. اللي بعملها بفردها على الصينية او بحطها على الصينية واحدة جنب واحدة، وبعد كده بجيب شوكة وامشي كده على اطراف السمبوسة بتاعتي. لو حابة تعملي الخطوة دي علشان تتأكدي ان هي مش هتتفتح معاكي في الزيت وان هي مقفولة كويس. تمام، لو حابة تعملي كمية مثلا نص كيلو من الدقيق، انا عاملة كوبايتين اتنين، الكوبايتين دول ربع كيلو من الدقيق. لو حابة تعملي نص كيلو وتفرزي منها كمية هتبقى تحفة. بس تجمديها وهي على الصينية، تغطيها كده بكيس وتدخليها الفريزر. بعد ما تتجمد تطلعي الصينية بتاعتك وتلميها كده، او تحطي الكمية اللي انت عايزاها في اكياس وتقفليها. طبعا العجين اللي انا بلمه ده بفرده تاني وبقطعه بنفس الطريقة. بصوا بقى السمبوسة بتاعتي انا فردها على الصينية. بجيب بقى الشوكة وبمشي على اطراف السمبوسة بتاعتي علشان اتأكد ان هي مش هتفتح معايا. وكمان القطاعات الجاهزة بيكون فيها الشكل ده وبتوفر عليكي الوقت، بس الاحجام بتكون مختلفة، يعني في قطاعات كبيرة وفي قطاعات صغيرة. زي ما انتوا شايفين كده. اهم حاجة تخلي بالك علشان الشوكة ما تفتحش منك السمبوسة والحشو يطلع منها. بسيب السمبوسة بتاعتي ترتاح وبغطيها بفوطة ساعة. بعد ساعة بحط طاسة على النار او حلة فيها زيت. تمام، كمية مناسبة. ببدأ بقى الزيت طبعا بسخنه كويس، ما يكونش مقدوح جامد. تمام، وبنزل بالسمبوسة بتاعتي علشان هو لو مقدوح جامد السمبوسة اول ما هتحطيها هتاخد لون غامق معاكي ومش هتكون مستوية كويس. بعد كده بنخلي النار متوسطة علشان الزيت ما يسخنش قوي مننا. اخد زيت واحط كده فوق السمبوسة بتاعتي علشان تتنفخ معايا،
واول ما بتاخد لون بضيرها وبقلبها على الناحية التانية لحد لما تتحمر معايا، بطلعها على مصفى وبتكون كده خلاص جاهزة معانا. تمام، يعني النار ما تكونش الزيت درجة حرارته مرتفعة قوي علشان السمبوسة ما تاخدش لون معاكي وما تكونش مستوية كويس منك. بالنسبة بقى للحشو يا بنات، انا جبت بصلاية شوحتها كده في معلقة زيت على نار هادية جدا لحد لما استوت معايا على نار هادية. بعد كده جبت جزراية مبشورة نزلت بيها، اديتها تقلبتين كده على نار هادية مع البصل. وبعد ما استوى البصل والجزر طفيت النار ونزلت عليهم بقى كده بعد ما بردوا بفلفل الوان وفلفل اخضر ومعلقتين بسله مسلوقين وبطاطس مكعبات كده صغيره مسلوقه، وكمان كان عندي كده قطعه من صدور الفراخ قطعتها كانت مستويه طبعا، قطعتها قطع صغيره قوي ورشه فلفل اسود ورشه ملح، وقلبت كل الكلام ده مع بعضه. وكان طعم الخضار حلو جدا، كميه الفراخ صغيره بس الخضار طعمه لذيذ جدا. جربوها وارجعوا اكتبولي في الكومنتات، مقرمشة وتحفة. وبالنسبة للحشوة تقدري تحشي لحمة مفرومة او جبن او جبنة بالخضار او جبنة بالسبانخ، اي حشوة انت حباها.